السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة عالم بسيطة مع ليلى. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا الفيديو معكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كيف ما كتشوفون اليوم الوصفة ديالنا كيك يومي عادي بسيط بمكون اللي كيعطي مذاق لذيذ بزاف وكيجي خفيف. كيف ما غتشوفوا معايا، يعني واحد الكيك اللي هش، مكونات ان شاء الله متوفره في كل بيت. وبما ان الموسم ديال الحامض دابا او الليمون معروف بهذه الدول العربيه متواجد بكثره، نحاولوا نستغلوه بحال هكا في كيك يومي او لي ميني كيك اللي حضرت معكم في القناه اللي جاو رائعين بزاف صراحه شكلا ومذاقا بالكريمه ديال الحامض. كنتمنى الوصفات اللي كنقدم تلقى استحسان ديالكم، واللي مازال ما اشتركش في القناه يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يتوصل بالجديد. وما تنساوش تبارطاجيو القناه مع احبابكم وصحابكم باش تعمل فائده ان شاء الله. وان شاء الله غادي ندوزو دابا المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج هنايا 4 البيضات، الحجم ديالهم يكون كبير، دائما البيض خاصو يكون حراره المطبخ يعني ما يكونش بارد. هنا خديت حامضه عصرتها وكملت الباقي بالماء، والقشره غادي نضيفها في الكيك. عندي كاس معمر ديال السكر سنيده وساشيه ديال الفاني، كاس معمر ديال زيت المائده. بالنسبه للدقيق غادي نحتاج هنايا 250 غرام، وعندي 2 خمارات الوزن ديالهم 16 غرام، وغادي نحتاجو رشه ملح. المهم هادو هما المكونات، غادي نبداو على بركه الله. كناخذ الاناء اللي غادي نخدم فيه وغادي نوضع فيه البيض. بسم الله. صراحه هاد الكيك اليومي كيجي خفيف بزاف، يعني الفطور ديال الصباح. وكنفضل الكيك ديال الشوكولا بحال هكا كيتخاد في الكوتي. وبما ان الموسم كيف ما قلت لكم متوفر دابا بكثره هذا الحامض، نحاولوا نستغلوه، وكذلك راه كنجمدوه ما كيضيعش نهائيا. كنعصروه هكذا وكنخليه في داك القوالب ديال السيليكون وكنديرو في كونجيلاتور. والقشره ديالو حتى هي كنحتفظ بها في البواطه، كنستعملوها هكا في لي كيك، كذلك في الحلويات كيعطينا واحد المذاق زوين بزاف. يعني نحاولوا نستغلوا الحاجه ملي كتكون متوفره بزاف في الموسم ديالها. وكيف ما شفتوا معايا المكونات، راه ضفت السنيده وضفت الفاني، وضروري داك رشه ملح اللي كتعادل لنا الذوق. انا غادي نخدم بالباطور، يمكن لكم تخدموا اما بالطرب اليدوي، غير انكم خاصكم تطلعوا البيض ديالكم مع سنيده مزيان حتى تيتبدل اللون ديالو وكيتضاعف كذلك باش كيعطينا نتيجه زوينه للكيك. ودائما هذا بالنسبه للباطور كنكون بسرعه يعني الكبيره. كيف كتشوفوا اللون ديالو تبدل. كنبدا نضيف الزيت قطرات، يعني ما كنضيفوش دفعه واحده. غادي نضيف القشره ديال الحامض، كتعطي واحد المذاق زوين بزاف للكيك. وهنايا العسل ديالو كنبقى نضيف حتى الكميه شويه بشويه، وما كنوقفش يدي من يعني من الخلط. صافي في هذه المرحله غادي نوقف الباطو باش نضيف الدقيق. هنا كنضيف داك 250 غرام كامله، وضروري ما كنغربل هاد الخمارات كيف كتشوفيني دائما، لان باش ما يبقاش لنا داك الحبيبات في الخليط ديالنا. وغادي نشوفوا القوام ديال الكيك ديالنا. الا كان غادي نزيدوا شي حاجه كنبقاو نضيفوا غير بشي معلقه، لان دائما كيبقى على حسب الحجم ديال البيض اللي استعملته. صافي انا غادي نخلط مزيان، كيبان لي هذا هو القوام. كيف ما غادي تشوفوا معايا ملي كتكتبوا هكذا 8 كتكتب لكم بلا ما كتقطع. خديت هذا المول هذا اللي دهنته بالزبده ورشيت عليه الدقيق. لكم تستعملوا اي اطار عندكم. صافي وكنفرغوا الكيك ديالنا. في هذه الاثناء راني مشعله على الفرن. بعد ما كيسخن كنقص عليه وكندخلو يطيب. ونتلاقى بكم ان شاء الله بعد ما يوجد.
الكيك ديالنا بعد ما وجد يعني ملي كتحمر لكم من الجوانب صافي كتنزلوا للتحت باش كياخذ واحد اللون اللي هو زوين. صافي دابا غادي نحيدوه من المول، ولكن حتى تخليوه يبرد شويه باش كتزولوا باش ما يلتصقش ليكم لان مازال سخون. كيجي رائع بزاف، كيجي كذلك خفيف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه حتى نتوما. كيف ما شفتوا المكونات راه بسيطه، وهنا كيبقى لكم الاختيار بالنسبه للتزيين. انا فقط غادي ندير ليه هنايا الكونفيتور من الفوق، كي لكم تستعملوا الناباج. صافي غادي ندير عليه شويه ديال الكوك، ودائما التزيين كيبقى خطوه اختياريه. بما اننا درنا فيه العصير ديال الحامض غادي نديرو هكذا، نقطعوا شرائح ديال الحامض يكونوا رقاقين باش يكون واحد الغابيل، باش منين نجيو ناكلوا الكيك ديالنا نعرفوا بان المكون الرئيسي ديالو هو الحامض. كذلك غادي نزينوا بعريشات ديال النعناع. كيف كتعرفوا اي حاجه خضراء كتدخلوا على الوصفه ديالكم كتعطيكم واحد الجماليه. كيف كتشوفوا معايا تزيين بسيط وراقي في نفس الوقت. وهنا اكيد غادي نقطع معكم واحد المغصو باش تشوفوا الكيك ديالنا كيفاش كيجي من الداخل. بالمناسبه البنات كنشكركم بزاف على التعاليق المحفزه ديالكم اللي كتشجعوني بها دائما، اللي يخطيكم عليا. كذلك كنشكر الناس المشتركين جداد اللي انضافوا للقناه. شكرا على الدعم ديالكم وعلى الثقه اللي وضعتوها فيا. كنتمنى دائما القناه تكون وصفاتها في المستوى وتكون يعني بسيطه وتلقى استحسانكم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. غادي نخليكم مع بعض الصور ديال الوصفات اللي حضرت معكم في القناه. الى وصفه اخرى، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.